فتن يا جماعة في منتهى الصعوبة. في ناس ما بتقدرش ان هي تصمد امام فتنة النساء. في ناس تقعد تتفرج كده يقولك ايه، شوف الفيلا دي مش معقول جميلة جدا، انا مش قادرة، انا نفسي اشوفها، انا نفسي ادخلها، انا نفسي يكون عندي واحدة زيها. الناس يا جماعة بتتأثر بحاجات. في واحد مثلا عنده يعني عشق الموضوع التنس، يقول لك انا يا عم مش معقول بتفرج على كل مباريات التنس. فتن كتيرة جدا، شهوات كتيرة جدا في الدنيا يا جماعة. الله عز وجل امام هذه الشهوات يطلب مننا 1 2 3، وتلاقي الآية 17 الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالأسحار. شايفين الله عز وجل يبين هو بيريد ايه من الفئة المؤمنة عشان تثبت امام هذه الفتن الشديدة جدا، وتستعين بايه علشان تصمد وتحمل المنهج فعلا، وتقف انت وتسأل نفسك طب انا هصبر يا رب، طب انا هترك متاع الدنيا، طب انا هحاول اغض بصري عن النساء، طب انا مش هبص للاموال وتكون هي ممتلكة قلبي وتملك علي حياتي كلها ليه؟ وتلاقي الآية مباشرة بعدها شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة، لأن في إله عظيم، إله واحد يستحق منك إنك تبذل كل هذا البذل، إنك تصبر وإنك تكون صادق وإنك تقنط لله عز وجل وتخضع لله عز وجل، وإنك تنفق من أموالك، وإنك تستغفر بالأسحار بعد ما كنت قاعد طول الليل بتتفرج على أفلام ولا بتتفرج على مسلسلات ولا بتتفرج على ماتشات، بقيت بتستغفر بالأسحار. ليه كل ده؟ لأن في إله واحد أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم. تاني يا جماعة أولو العلم، تاني ذكر العلم وتعلم. عشان كده يا جماعة لما احنا بنقول احنا بندور على الرشد وإن احنا عايزين نوصل لمرحلة الرشد اللي نقدر نحكم بيها على الأمور بشكل صحيح، مش هينفع من غير العلم، مش هينفع من غير ما نتلقى القرآن تلقي صحيح، وإن احنا نتقرب من هذا الكتاب المبدع والمعجز، وبعدين ندخل على السيرة النبوية وهكذا. لازم العلم يا جماعة في كل حاجة علشان نقدر نواجه الصعوبات اللي احنا شايفينها والفتن اللي احنا شايفينها في الواقع المعاصر. وتكون يا جماعة آية الوحدانية دي هي تمهيد للفتنة اللي بعد كده. الفتنة يا جماعة اللي هيكون صاحبها المرة دي هم أهل الكتاب، اللي هم اختلفوا في الكتب، اللي هم لم يؤمنوا بدين الإسلام واختلفوا وجادلوا وواجهوا النبي محمد صلى الله عليه وسلم وواجهوا الفئة المؤمنة معاه والفئة المؤمنة من بعديه. وعلى طول نلاقي التثبيت في آخر الآية ومن يكفر بآيات الله فإن الله سريع الحساب. فإن حجوك الفئة المؤمنة فقل أسلمت وجهي لله ومن اتبعني، وقل الذين أوتوا الكتاب والمؤمنين أسلمتم فإن أسلموا فقد اهتدوا وإن تولوا فإنما عليك البلاغ. بلغ الآية، بلغ الرسالة بتاعتك، أسلم لله عز وجل. ده اللي الله عز وجل يريد من الفئة المؤمنة في مواجهة هذه الفتنة. وتنتهي الآية والله بصير بالعباد. برضه يا فئة يا مؤمنة يا مؤمنين، لا تظنوا أن الله عز وجل غير مطلع، أن الله عز وجل غير متحكم في الأمور. دي الأمور هتوصل إن هم هيقتلوا النبيين وهيقتلوا اللي هيأمر بالحق، ولكن فبشرهم بعذاب أليم في الآية 21. وإن كل أعمالهم اللي في الدنيا هتحبط ومحدش هينصرهم من الله عز وجل إذا جاء العذاب. شايفين يا جماعة؟ شايفين النسق ماشي ازاي في الآيات؟ وتيجي آية يا جماعة والله قاسية علينا جدا احنا المسلمين قبل ما تكون على أهل الكتاب. ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يدعون إلى كتاب الله ليحكم بينهم ثم يتولى فريق منهم وهم معرضون. والله يا جماعة بقينا احنا اللي بنحارب دين الإسلام، بقينا احنا يعرض علينا كتاب الله عز وجل ويقولك اتفضل الحكم اهو، اتفضل الفصل اهو في القول، اي حاجة انت عايزها ارجع للكتاب ده، ونقول لا مش عايزين الكتاب، اي حاجة غير الكتاب. هاتولنا يا جماعة علمانية، هاتولنا ليبرالية، هاتولنا اشتراكية، هاتولنا اي حاجة بس الكتاب لا. بقينا احنا المسلمين للأسف يا جماعة بنعمل كده، بقينا بنستعر للأسف، والله معلش في الكلمة، لكن بنستعر من الكتاب. يجي حد يكلمك على كلمة منه وتبقى انت مكسوف كده وتقول يعني يا أرض انشقي وابلعيني، حدود بقى وشدة وقتال وجهاد في سبيل الله. يا جماعة الله عز وجل هنا بيقبح فعل أهل الكتاب اللي عرض عليهم الكتاب عشان يكون حكم ما بينهم وهم تولوا وهم معرضون. والله عز وجل بيفصل لينا ليه حصل هذا الكلام، ليه الفتنة دي جات من أهل الكتاب، وليه لما عرض عليهم الحكم رفضوه، لأنهم كان عندهم مشكلة في الإيمان باليوم الآخر. احنا عندنا نفس المشكلة يا جماعة، لازم نعترف.
يا جماعة لازم نبقى مقرين بالمشكلة وبالمرض علشان نقدر نعالج المرض. احنا عندنا مشكلة في الإيمان باليوم الآخر، فده خلانا مش بنقبل على حكم الله عز وجل، مش بنقبل على كتاب الله عز وجل. ذلك بأنهم قالوا لن تمسنا النار إلا أياما معدودات وغرهم في دينهم ما كانوا يفترون. وهنا يا جماعة تيجي آية في النص نفكر فيها كده في السياق، آية غريبة جدا. فتن، مين اللي بيعمل الفتن؟ الله عز وجل يريد ايه من الفئة المؤمنة داخل الفتن؟ وفجأة كده قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء. وده سؤال الحلقة دي يا جماعة، وسؤال سورة آل عمران. ايه اللي احنا نستشعره بمجيء هذه الآية في منتصف هذه الفتن، وبعد فتن أهل الكتاب وفتن الإعراض عن حكم الله عز وجل تيجي آية قل اللهم مالك الملك؟ ما ننساش يا جماعة بعد انتهاء الحلقة إن شاء الله إن احنا نحاول نفكر كده ونتدبر في الآية، ونفكر إيه اللي احنا ممكن نستشعره من وجود هذه الآية، ونناقشها مع بعض ونطرح الأمر في التعليقات. بعد كده الله عز وجل بيوجهنا إرشادات بقى. بعد ما حكيت لكم عن الفئة الكافرة، بعد ما حكيت لكم عن أهل الكتاب واللي بيعملوه وقتلهم للأنبياء وقتلهم لأهل الحق واللي بيأمر بالقسط من الناس، ما ينفعش يتخذ المؤمنون الكافرين أولياء. يبقى أوامر يا جماعة بقى، أوامر وإرشادات علشان تتقي الفتنة. لأن احنا يا جماعة لو وقعنا في هذا الأمر واتخذنا الكافرين أولياء واتخذنا أهل الكتاب أولياء من دون المؤمنين، بنسقط في فتنة ضخمة جدا. والله يا جماعة مش محتاجين نفصل، بسم الله ما شاء الله بنضرب أروع الأمثلة في اتخاذ الكافرين أولياء من دون المؤمنين. وحالنا زي ما احنا شايفين كده، بسم الله ما شاء الله، اللي عايز يعمل أي حاجة في المسلمين دلوقتي بيعملها. وشوفوا يا جماعة الآيات في منتهى القسوة، في منتهى الشدة. ومن يفعل ذلك فليس من الله في شيء إلا أن تتقوا منهم تقاه، علشان بس تحذروا منهم، علشان بس تتقوا شر حد فيهم. لكن انت تتولى علشان انت تقف ضد فئة مؤمنة او عشان تكسب مكاسب دنيوية، تلاقي الآية مباشرة ويحذركم الله نفسه وإلى الله المصير. كله هيرجع لله عز وجل وهنقف كلنا قدام ربنا سبحانه وتعالى. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير. وافتكر اللي انت عملته ده لما تيجي تقف قدامي يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. ده أنا رؤوف بيكم. الله عز وجل بيرأف بحال المؤمنين ويقول لهم تواجهوا هذه الفتن ازاي؟ انتوا بتضيعوا نفسكم، الله عز وجل رؤوف بيكم وانتوا بتريدوا ان انتوا تهلكوا أنفسكم. ويأتي سبيل آخر لتثبيت الفئة المؤمنة وهي طاعة النبي محمد صلى الله عليه وسلم واتباعه. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله، قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين. وبالحق